السلام عليكم شباب، اليوم في هاي التطبيق، هذا التطبيق هي تطبيق العربي، فيه طبعا لغة الإنجليزية. هاي التطبيق مثل ما شايفين قبل، أول ما يفتح التطبيق لازم تدخل معلومات كاملة عندك، أو إذا أنت مسجل قبل لازم تسجل تسجيل الدخول. أنا سجلت أول مرة، يعني دخلت معلومات كامل وبعدين تسجيل الدخول دخلت على التطبيق. كان عندي هون نجمات الفوق النقطة، كان عندي 0، هلا صار عندي 91 عن طريق الألعاب وبعض أشياء تانية. خلينا نشوف. أولا هي وجه التطبيق هون الرئيسية، هذا هي الوجه التطبيق الرئيسي هون، هو مثل ما شايفين هون في عندك مكافآت تسجيل دخول يومي. تدخل هون، مثلا أنا مسويها قبل يعني ما في عندي مكافآت. نرجع نطلع، أنا مسوي قبل هاي. في هون كمان عندك الكسب عن طريق اربح من الهاتف من خلال مشاهدات الفيديو وإجراءات اختبارات واللعب وعديد من الألعاب. هي مثل ما شايفين في مسابقات هون كمان، شارك بالمسابقات واحصل على آلاف النقاط وهدايا 2 المتسابق. وهون كاتبين كمان في هون اختبار وكسب، أجب عن الإجابات وأجمع نقاط من كل اختبار تكملة بسهولة. هون كمان في ألعاب، يعني بتلعب اللعبة وانت تجمع مئات النقاط بسهولة. كمان في هون عندك المهمة الإضافية، هون يمكنك الحصول على مزيد من المهمات الإضافية والسهل وجمع نقاط. مثلا نحن هون كمان في عنا هون لوحات إنجازات، يمكنك الحصول على نقاط الإضافية بناء على إنجازات التي تقدمها من خلال استخدامات التطبيق، يعني عن طريق التطبيقات التي تستخدمها، مثلا شيء تطبيق تاني يعني معلق بالتطبيق هذا. وفي هون أفضل 100 مستخدمين التطبيق، يعني تضغطوا هون شوف هذول أفضل واحد الموجودين. طبعا هاي الإعلان، هاي التطبيق هي الأساس تبع إعلانات. شوف مثل هون شايفين هذا عنده 23400، اسمه أمر. هون كمان عنده 13163. في كمان هون عبد الله اسمه 10000 عنده، وفي هون 10000 كمان، في هون 9000. في هدول كلهم عم بيشتغلوا بال شو اسمه يعني. في عبد العزيز كمان هون عنده 3363. يعني في كتير كتير متسابقين هون موجودين عم بيلعبوا بهاللعبة. بدك يا تسحب مثلا، ندخل هون تحت، خلينا نحكي على الشغلات التانية بعد شو اسمه. مثلا في هون كمان سحب المال عن طريق شو اسمه، أو في هذا التطبيق يمكنك شراء بعض المنتجات من خلال النقاط التي قمت بجمعها. هون ندخل فيه، هذا الرصيد عندي 91 رصيد موجود. هون في هاي ال free fire، هاي تقريبا بتساوي 100 وحدة بتساوي 10 ألماس. يعني أنت تجمع هذا 4800 تاخد تقريبا 10 ألماس، عفوا 100 ألماس، ب100 وزائد 10، يعني هيك بساوي تحصل على 100 وزائد 10، يعني تقريبا 110 أقول أنا هيك كاتبين. وهون كمان في 9000 تاخد 210 ل 21. في هون نحن عندنا شغلة مهمة كتير، في كتير ناس بدوروا عليه، شدات. عندك هون 60 شدة بتجمع 4500 تاخد 60 شدة. كمان هون 300 شدة، طبعا في 25 زائد، يعني تاخد 25 كمان زيادة، تاخد يعني تقريبا 21000. يعني جمع 21000 نقطة تاخد 325 شدة، يعني 300 وزائد 25 يعني 325. وفي ألعاب هدول كمان، أنا هدول الألعاب ما بعرف عنه شي. طبعا كمان في هون ألعاب بقول لك تربح هدول البوينتات لنقاط، وفي كمان هون 420 point يعني هدول. خلينا نشوف شغلة تانية، شغلة مهمة عنا. خلينا ندخل بال هون. وانا مثل ما قلت لكم متاجر شفناها شو بنشتري، نشتري شدات ولا شو اسمه. في هون كمان سحب المال، أنا هون بقول لك سحب المال، نضغط عليه. هون بقول لك يعني أول مرة، يعني في أول مرة أنت أول دولار، يعني مثل هون كيف شايفين، يعني في هذه القسم يمكنك استبدال نقاطك بالمال وسحبها إلى محفظتك الإلكترونية بعد وصولك حد الأدنى 1 دولار لمرة واحد فقط. يعني أنت هدول شايفين مثلا هون في عندك العملات الشفرة هدول موجودات أو في محفظة أنت تجمعها. وتاخذ تجمع 3000 نقطة تاخذ دولار واحد. هي أول مرة. طبعا هون اعتيادية، يعني دائما تجمع عندك تجمع من 2000 لا ايش اسمه للنقطة اللي بدك اياها، بس هون بقول الحد الادنى 5 دولار، يعني يمكن هدول ايش اسمه توصل لل2000. هون بقول دولار واحد، هون عندك دولار واحد 3000. شوف هون صار اقل، يعني هون احسن، يعني انت تجمع 2000 هي بدولار واحد، يعني انت بتجيب 4000 5000، يعني 5 دولار، يعني 5 دولار تسحبها، يعني 5000 نقطة 5 دولار تسحبها. بعد ما جمعت 5000 انت تسحب نقاط الموجودين. طبعا في عن طريق الفودافون كمان 5 هون، الفودافون هيك الشحن اعتقد هي شحن. في عندك كمان عن طريق العملات الشفرة الرقمية كمان هون هدول تحت موجودات. وفي عندك ال PayPal هون، انا عندي ال PayPal بسحب منه، مثلا ادخل ال PayPal هون، بس انا يجب عليك اضافة حساب، يعني انا لازم اضيف الحساب. انا لسه ما اضفت الحساب هون عندي على شو اسمه على ال PayPal. لازم ادخل بإضافة حساب ال PayPal وبعدين أسحب أو نقطة عندي لسه ما كمان ما يكفي، لازم نقطة أوصل على أقل شيء 5000 مشان أسحب 5 دولار على PayPal. طبعا كمان في عنا هون عجلة حظ، هاي بيقولوا عجلة حظ، أنا مسوي عجلة حظ هنا. شوف أنا عندي باقي 32 دقيقة، يعني لازم استنى 32 دقيقة لأربح كمان عن دولاب الحظ. في عندك هون كمان بربح من 0 ل1 ل10، كمان صفر تاني، كمان في هون 50، في 5، في 500 نقطة، في هون صفر، في هون 100 نقطة، وفي هون 15 نقطة. أنت إذا بدك تخطي هذا الإعلان كل 20 دقيقة لازم تتفرج على إعلان واحد من هذول. شوف هلا صار عندي 11، يعني أنا بعد ما سويت إعلان بقت 11. يعني أنت هي للتطبيق يعني أكثر شيء الموجودة به إعلانات، لأنه صاحب التطبيق هو عنده محتاج بالإعلان وأنت بتربح النقاط الموجودة. مثلا كمان شوف الإعلان، هاي بعد ما شفنا إعلان هون بقول لك دور الحظ، عجلة الحظ. نشوف بسم الله، شوف ربحنا 0، يعني ما ربحنا شيء. بهالحالة تستنى 59 دقيقة، وإلا كمان عن طريق إعلانات أنت تخطي شو اسمه. شوف هون يعني لازم تخطي بالإعلان. بهالحالة لازم أنت شوف حظك. أنا ربحت مرة 10 ومرة 0 ومرة 15، يعني لو وصلت على 91، بس أنا جبت أكتر شيء 91. هون أورجيكم إياه عن طريق الاختبار. اختبار هو هون. هسا مثلا هون بقول لك أجب على الاختبارات وأجمع نقاط كل اختبار تتكمل بسهولة، يعني أنت بسهولة تسويها. مثلا أنت شو تفهم؟ هون بقول لك معلومات العامة عن جغرافيا، هون بقول لك ماذا تعرف عن لعبة GTA ال V، ومثلا هون في بعلم لك ماذا تعرف عن كرة القدم. هون العواصم الدول العربية، مثلا هناك 44 دولة في أوروبا وتشمل بعض الدول الأوروبية الأكبر حيث مساحة. هون مثلا تكبس هذا مثلا، نشوف إجاباته سهلة وصعب. هون بقول ما هي عاصمة دولة ألبانيا؟ مثلا أنت شو راح تساوي؟ الفوريا أو دوريس أو تيرينا. والله هذا أنا بصراحة ألبانيا ما بعرف عاصمة تبعيته، بس كأنه التيرينا هذا. في عواصم صعب، في عواصم سهل. وأنا بقول لك عاصمة النمسا شو هو؟ طبعا هون النمسا هي بنقول فيينا. هون بقول ما هي عاصمة الدولة بلجيكا؟ بروكسل أو بروج أو غاند. بروكسل طبعا هي. هنا ما هي عاصمة بلغاريا؟ صوفيا أو دولفير أو غانا. هون مثلا غانا. وما هي عاصمة الدولة قبرص؟ الله، القبرص هي بنقوسيا أو ليموسولا أو رانكا. بنقوسيا. هون بيقولوا عاصمة دولة الدنمارك مثلا هي كوبنهاجن. هون عاصمة دولة فنلندا هنكس أو توركا أو ترميا. هنكس. هون فرنسا باريس. هنا عاصمة الدولة ألمانيا برلين. عاصمة يونان هي أثينا. عاصمة دولة مجار هون أدربنس أو بودابست. روما أو إيطاليا أو شو اسمه، لا عفوا، عاصمة إيطاليا هي روما مو ميلانو، وميلانو كبير كمان بس روما عاصمة أكبر. روما. العاصمة هولندا أمستردام. عاصمة روسية موسكو. السويد هي ستوكهولم. نشوف إجابات الصح. يعني أنا جاوبت على كل الإجابات ما عدا واحدة خطأ، ما أعرف أي واحدة، يمكن أنا خطأت فيه بالعاصمة واحدة. هلا مثل ما أنت جاوبت على هذول، أنت لشوف إيش قد ربحت. بسم الله، كان عندي 91، صاروا عندي 114. شفت يعني تربح بسهولة. يعني أنت تجيب على كم أسئلة من هذول، مثلا إذا أنت شو عندك معلومات عن هذول، وكل مرة يتغير طبعا، كل مرة يتغير هذول. يعني أنت تجيب على كم واحدة من هذول، مثلا أنت تعرف من شو تعرف، أفضل أسلحة في لعبة بوبجي موبايل، أنت تستخدمها هون وبتشوف شو هو أفضل أسلحة تستخدم في بوبجي. كمان في هون تطبيقات ملاحقات ولصقات الواتساب الذهبية أو تطبيقات ملاحقات الواتساب الذهبية، ما هو تطبيق يجمع بين عديد من الخدمات. بتقدر تعرض هذا وبيسألك إنه شو هي الخدمات أنت تشوفها أو تعرفها مثلا، يعني هيك. يعني على فكرة سهل مو صعب، يعني ما هي شيء صعب. أنا برأيي لعبة سهلة، تجمع نقاط سهلة عن طريق سهل جدا. وفي هون كمان ما قلنا لكم في هون لوحات إنجازات، هي شفناها هون. الإنجازات هون مثلا أنت كل ما توصل يعني تلعب على لعبة 10، يعني إذا وصلت على 50، يعني على 100%، هذا إذا وصلت أنا عندي 40 تاخد 50 نقطة. وهون كمان إذا أحصل على كل مكافأة يومية 50 مرة، يعني تاخد كمان 500 نقطة. شوف يعني هون كمان إذا أحصل على 1000 نقطة من تدوير العجلة، يعني أنا واحد مية مساوية، معناه ما دورت كتير منهم. وأنا بقول حالة تقدم يعني عندك 1000 نقطة، يعني كمان فيك بتجيب عن طريق هدول مكافآت. كمان نشوف غيره. المهمات الإضافية، نشوف مهمات إضافية. هي مهمات إضافية هدول هن. مثلا أنت ال like على الفيسبوك تعطيهم، تاخد like على المدري، المهم على هدول سجل اعجابات بمنشورات المشاركة على صفحات الشخصية تاخد هدول، اشتراك في قناة تاخد هدول، اشتراك في قناة التطبيقات المدفوعة مجانا تليجرام، وكمان هون فيسبوك، وفي share كمان على الفيسبوك تاخد هدول الموجودات عليها. مثلا هون بقول تابعني على انستغرام كمان تاخد 20. بفضل هي أكتر شي أنا بفضل هذا اختبار وكسب عن طريق هذا، أحسن شي عندي هذا. وطبعا دولاب الحظ، إذا عندك وقت سوي عن دولاب الحظ مثل هاي هون اللي شفت لكم. وكمان في هون ألعاب، لا تنسى في هون ألعاب. اختبار وكسب، هذا أحسن شي. أنا جبت منه النقاط هدول 114 مثل ما شايفين فوق، أنا جبت عن طريق هدول. وهيك شباب وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسونا ال like واشتراك بالقناة وزر تفعيل الجرس مشان كل جديد تشوفوها، وإن شاء الله تربحوا المصاري أكتر وأكتر. والسلام عليكم.